السلام عليكم، تحية لجميع المتابعين. اليوم غنشارك معكم النهار كيفاش داز اليوم. يعني نهار داز مميز وزوين بالنسبة ليا، ونتمنى من الله ان هذا الفيديو هذا اللي غندير لكم ينال الاعجاب ديالكم، حيت غادي تكتشفوا فيه حاجات زوينة، وان شباب كيفاش تيتقاتلوا وكيفاش تيجاهدوا نفوسهم باش انهم يحققوا لقمة العيش. انتم كما كتشوفوا هاد الدراري شباب تبارك الله، يعني كيقراو هكاك، يعني في ايام اللي كيكونوا جالسين كيجيو للبحر باش يجمعوا بوزروك. يعني تجربه زوينة دوزت اليوم، وعشت معاهم واحد التجربة اللي هي رائعة صراحة. عجبوني هاد الوليدات هادو تبارك الله عليهم ما شاء الله. يعني واخا كنت تيقاتلوا هما تيصيدوا وانت كتعوم من اجل لقمة العيش. انتم كما كتشوفوا بوزروك كيفاش داير، ولكن كلشي غادي تشوفوه في اخر الفيديو. في هاد الفيديوهات هادو هذه غيته الصغيرة مشيت تلاقيتها، ونعمه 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 التربية. يعني صراحة هذه ناضيه زويون غيته. شوف هذه شنو سميتها كتورينا يعني كيفاش بوزروك كيفاش داير. وهادو عاوتاني على المغطاسه غندير لكم فيديو عليهم الدراري هادو ناضيين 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 تبارك الله. يعني كيف ما شفتوا الاخوان، بدات انطلاقة من هنا من مدينة سلا، ومشينا اليوم الوجهة ان شاء الله لسيدي موسى ديال بوشوك. مشينا لسيدي موسى، البحر ديال سيدي موسى. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان، حنا غاديين في الطريق. المهم زربت لكم الطريق باش اننا ما نطولوش الفيديوهات بزاف. المهم التجربة زوينة. المهم نخليكم دابا تاخذوا يعني واحد النظرة مع هذا الجو هذا. يعني ما شاء الله، لله في خلقه شؤون، سبحان الله العظيم. يعني الحمد لله على هذا الخير هذا اللي عطينا ربي سبحانه وتعالى، نعمه جمال جمال جمال. يعني والله العظيم كتحس براسك بأنك في كوكب آخر، في عالم آخر صراحة. يعني النعم عاطينا الله سبحانه وتعالى. شوف اكتشفوا معايا شكون اللي يعرف شنو سميت هادي هي اللي كتعوم دابا. المهم ما عرفتي شنو، شي حاجة زوينة اكتشفناها اليوم اللي صراحة بقينا غارقين مع العجينة ومع الشفنج، فهمتي. ما بقينا زعما عشنا بحال هاد الاجواء. ولكن الحمد لله ان شاء الله غنبقى نخرجوا خريجات اللي غنبقاو نشاركوهم معكم، اللي غادي يكونوا زويونين ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا هذه كيفاش عجبني هاد شوف اللون سبحان الله العظيم، وهاد الاخر اللي وسط الماء سبحان الله العظيم. وباقي قالوا لي الدراري وعدوني وقالوا لي بانك يعني باقي غتكتشف شي امور اللي هي زويونه، وان شاء الله يعني غادي ناخذ المسائل ان شاء الله، وغادي نبقى نغطس معاهم، غنبقى نغطس معاهم في البحر باش انني نكتشف ونصور لكم يعني هذاك الشيء اللي كيصيدوا وهذيك الاجواء اللي زعما صراحة عجبني الحال بزاف، عجبني الحال بزاف. وتا هما الناس ديال الوليدات تا هما متواضعين، يعني رحبوا بيا، ويعني واحد الاستقبال وشي حاجة زوينة صراحة. يعني وقالوا لي ديما جي عندنا مرحبا بك، الله يعطيهم الخير، الله يفرحهم جميع يا ربي. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا مع هاد الاخر يعجبني هاد الجو هذا بحال هكا، وبقيت كنصور لكم هذا، كنصور لكم هاد يعني هذا قالوا لي واحد السمية ولكن مشات ليا كاع شنو سميتو كاع. المهم الدراري دابا راهم عارفين كاع هادشي، هاد الاجواء هادي، وعارفين يعني اي حاجة والسميه ديالها. نتوما كما كتشوفوا الاخوان دابا حنا فين الدراري هما دابا لقيتهم كيجمعوا بوزروك. دابا ما كتهزمش عليكم الموجه بعض المرات؟ ما كتهزمش عليكم الموجه؟ بحال تطلع عليكم. تطلع. كنا بحال خايف. ما تهبطوش. لما يطلع الماء ما يقطع. شوية يطلع الحال ولا تيولي يطلع صافي كما شفتوا الاخوان صراحة كيضربوا تماره باش انهم كيجمعوا هذاك الشيء. صراحة الله يوفقهم، صراحة عجبوني الوليدات تبارك الله عليهم، ما شاء الله عليهم، وداك الشيء عندهم ناضي تبارك الله، معلمين تبارك الله، عندهم يعني تقنيات باش كيجمعوا هذاك الشيء. بحال هذيك دابا فيها دابا كتعزل منا الكبيرة كتعزلها. هذوك اللي غاطسين اللي عايشين مع راساتهم، هذوك اللي غاطسين اللي عايشين مع راساتهم، والله الا عايشين الحياة. هلا اخوكم خواف، خاصني نبقى نجي عندكم ديما تتعلموني نعوم. صافي دابا درتي جمعتي. طلع صافي بغيت قنعت قنعت. شكون فيه داكشي صغير صغيور. يعني ملي كتحيدو دابا كتحطوه كينوض عاوتاني. كينوض حتى يسكت، حتى يسكت الحجر باش نلوحوه، حتى يسكت الحجر تعاود يكبر، تعاود تيكبر عاوتاني. دابا كتعزلو، دابا كتعزل عا اللي هي غليظة. كتسلقوه هنا النيت ولا كديوه حتى للدار؟ لا هي. ها هي. حتى السطل. صباغه. تنحرقوه الصباغه. كاينه تماره. من بعد ما جمعوا بوزرو كاع كيفاش جمعوه، دابا هي غادي تجي المرحلة الثانية وهو كيجمعوا العواد وكيسلقوه باش يتطلق باش كيتفتح عاد كيدير. هانتوما دابا الاخ الاخر تا هو تيجمع ديالو كله وكيجمع دابا هي المسائل ديالو. ها هو دابا جمع، هو غادي بها دابا غادي بها شي تيضربوه تمارة صراحة تيكافحو. هانتوما غادي بها دابا هي الاخر البليصة فين كيسلقوها، عندهم واحد الطارو كيشعلو العافية. ها هو دابا هي كيوجد باش انه ويدير العافية، يشعل عليها العافية، كيصايب ليها بلاصة وتيشعل العافية باش كي يسلقو. ملي كيتسلق كيفتحوه، كيتفتح صافي كيكونوا كينقيوه، يعني هذاك الوسطاني ديالو كينقيوه وعاد كيمشيو تيبيعوه. كاينين عندهم clients كيديوه ليهم كيبيعوه، ايوا حنا كنجيو كناكلوه بصحة الجميع. لا صراحة الدراري كيكاف عجبوني، الا عجبوني يعني كيعتمدوا على راسهم كيتقاتلوا، يعني الرزق راجع لله سبحانه وتعالى لمن يسعى، ماشي اللي كيتسنى. واخا هكاك يعني واخا تيقراو هكاك يعني كيديروا الاسباب باش يديروا الشيء، يعني كيفاش كيخويوه هذاك الطارو هكاك. يعني دابا واخا يبان لك بانه راه دابا تيبان لك بحال راه داك الشيء ما نقيش، داك الشيء نقا سبحان الله العظيم. انا عشت معاهم التجربة، كينقيوه من بعد ما كينقاوهم عطاوني دقش صراحة ناضيه عركشه فيه. هما دابا بداو شي ينقيو، كينقيو من بعد ما كينقيو عاد عاوتاني كيغسلوه، تينقيو كيغسلوه من بعد ما كينقيوه بحال هكا عاوتاني كيعاودو يغسلوه. هانتوما جي كيفاش تينقيو تيعاودو يغسلوه، تيجمعو واحد الكمية تيعمرو السطل عاد كيمشيو. بس ضروري يديرو يكملو السطل عاد كيمشيو. هانتوما تجربة كانت زوينة صراحة، باقي غادي نعاود نرجع عندهم مرة فين ما نكون جالس غادي نرجع عندهم، بقى نعيش معاهم التجارب ديال البحر. ارتاحيت بزاف. هانتوما كيما شفتوا الاخوان يعني كيبقاو ينقيوه، يعني راه ما كيوصلش بالسهولة باش كأنه كيتنقى وكيتجمع بسهولة، راه فيه واحد الخدمة اللي هي كبيرة، يعني واحد المجهود اللي كبير عاد باش انهم كيوصلوا الامور ايجابية وكيحققوا واحد الدخل اللي هو يعني محترم. هانتوما كيما كتشوفوا يعني اجواء زويونه، اجواء زويونه هنا في البحر. التجربة مرة اخرى غادي نعيشها معكم وغندخل للبحر، غنغطس مع الغطاسه. المهم هانتوما كما كتشوفوا الاخوان شي حاجة زويونه، وتجربه كانت واعرة وخريجه كانت زوينة بالنسبة ليا. هانتوما زعما اجواء واعرة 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 بزاف. هانتوما داكشي زويون، وهادو يعني شباب اللي هما مع الشمس ومع الاخر راهم كيتحرقوا باش انهم يعني كيحققوا هاد الدخل هدايا. هانتوما كما كتشوفوا. شحال وانت خدام باش جمعتيها؟ من 9. دابا قسم معايا داك الخنيش. ها؟ قسم معايا؟ الله يعطيك الخير صافي الرجولة. ايوا صافي قال لي غنقسم معاك. الرجولة. ماشي حربيه. خاصك تكون حربيه يا يونس. عاد عمي رجلك. يونس عندك انت client لما كتبيع؟ يونس ما شتيش العواد؟ لا هذا طيبوا. طيبوا لي هذاك. بحال هذا شوف، راه هو بحال هذا بحال هو شوف فيه الشوك. تبارك الله. دابا عارفه دابا هادشي بحال عارفه هادشي كله كحل هو الشوك. اجي نوريك غير تعال نوريك دابا هذيك راه والله الا ناضيه غيتا صافي. مسكه ديالو، مسكه ديال بوزرو. صافي ناضيه غيتا والله. شنو ما خلاش كتنقي بحال هكا. هذه هذه شوف هاي تحلها هكا، تتحلها غيتا هكا. تبارك الله ناضية. الله عليك اختي غيتا، والله الا ناضية غيتا بالله ناضية، الا ناضية عوام. لا غيتا ناضية تبارك الله عليها. حرير حرير. لا الصناد الله العود. لا تنشلو. شدي شوف انا. صباح كامل تشرب جوج. هذه ناضية هاي. هذه شنو سميتها؟ بطال. ها؟ اخطبوط ديال البحر. ديال البحر. ديال الرطالة. الرطالة دابا. تاكل الرطالة الآخر والكرابة. ناضية هذه ناضية. أرسل عليها أرسل عليها. أرسل عليها. شوف. دابا تطلقات تولي.